السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بإذن الله هنتعلم مع بعض هاي الغرزة الجميلة، عبارة عن غرز الباف وغرز الإكس. غرزة جميلة تشكيلتها حلوة كتير. قبل ما نبدأ الطريقة أتمنى مشاركة هذا الفيديو لكل محبي الكروشيه، وتشتركوا في القناة لو ما اشتركتوش، وتعملوا إعجاب إذا عجبك هذا الفيديو. بإمكانك تعمل في هاي الغرزة عدة استخدامات لهاي الغرزة. بإمكانك تستخدميها في كسكارف أو بطانية لطفل صغير، أو تستخدميها بلوزة أو جاكيت للكبار والصغار. وكمان ممكن تعمليها غرزة بشنط بخيوط مناسبة للشنط. أتمنى تكون شكل الغرزة عجبتكم. ويلا مش هطول عليكم، يلا نبدأ على طول، وبسم الله الرحمن الرحيم. هستخدم خيط هيمالايا everyday baby locks. هنعمل عقدة البداية، وبعدين هنعمل مضاعفات العدد 3، يعني 1 2 3، بعدين نكرر تاني 1 2 3، نكرر كمان 1 2 3 لما نوصل للطول المطلوب. بالنهاية بنضيف 1، يعني التكرار رقم 3 زائد 1. أنا عملت 18 سلسلة، وهضيف سلسلة واحدة اللي زيادة اللي قلت لكم عليها، اللي هي 18 مضاعفات الرقم 3 زائد سلسلة. هلقيت هرتفع بسلسلة واحدة، لا عشان أدخل بالإبرة في تاني. هي أنا موجودة في هاي الحلقة الأولى. في الحلقة الثانية هدخل وأعمل غرزة حشو، وهدخل في الغرزة الثانية وهدخل واسحب خيطي من غير ما ألف على الخيط وأعمل غرزة حشو. في الغرزة الثالثة كمان مرة هدخل وأسحب الخيط وأعمل غرزة حشو. هستمر أعمل غرز حشو لما نوصل للنهاية. هيك الدور الأولاني صار عندي 19 غرزة حشو. هلقيت هرتفع ب 3 سلاسل، 1 2 3، وهي عبارة عن ارتفاع العمود والف شغلي، وهذه هي عبارة عن ارتفاع العمود للغرزة الأولانية. هلقيت بلف الخيط على السنارة وبدخل في الغرزة الثانية وبعمل غرزة العمود اللي هي بسحب من حلقتين، بعدين بسحب من حلقتين. هلقيت لأبدأ غرزتي هسيب هاي الغرزة وأروح على الغرزتين اللي بعديهم وأشتغل فيهم غرزة عمود بلفة. يعني هاي الغرزة ما هشتغل فيها، هروح على الغرزة اللي بعديها وأعمل غرزة عمود بلفة. كمان مرة هلف الخيط على السنارة وأروح على الغرزة اللي بعديها وأعمل غرزة عمود بلفة بهذا الشكل. هلقيت هلف الخيط على السنارة وأروح للغرزة اللي أنا تركتها بهذا الشكل، وأسحب الخيط من الورق من وراء الشغل بهذا الشكل، وألف وأسحب لارتفاع العمود تقريبا المائل. هي أول مرة، كما هعملها 3 مرات. هسحب من وراء 2، هخلي الارتفاع نفس الارتفاع 2، هسحب الخيط من وراء وأسحبه، والارتفاع 3 زي بعض. بعدين هسحب الخيط منهم كلهم إلا آخر واحدة، بعدين هسحب منهم 2 بهذا الشكل. غرزتي 3 غرز هي غرزتي. هلقيت 1 2 3 هشتغل في ال3 اللي هان. أول واحدة هسيبها وهدخل في الثانية وأعمل غرزة عمود بلفة. بعدين هدخل في الثانية اللي بعديها مباشرة وأعمل فيها غرزة عمود بلفة. هلقيت هدخل في الغرزة اللي أنا سبتها بهذا الشكل. هلف الخيط على السنارة وأروح على الغرزة اللي هان وأسحب الخيط بالارتفاع زي ما قلنا عمود مائل بهذا الشكل. هي أول واحد هلف الخيط وأسحبه من ورا
وهي التاني هسحبه زي بنفس طول الاولاني. كمان مرة هلف الخيط واسحبه بنفس طول بعض. بعدين هطلع منهم كلهم اللي اخر حلقة ما هطلع منها. بعدين هلف الخيط واطلع منهم الحلقتين مع بعض. بهذا الشكل صارت غرزتي الاولى والثانية. هلقيت كمان مرة هسيب هاي الحلقة واروح على الحلقة الثانية واعمل غرزة عمود بلفة، واروح على الحلقة اللي بعديها واعمل غرزة عمود بلفة. بعدين هروح على الحلقة اللي سبتها واسحب بمقدار عمود مائل. بعدين هلف الخيط وادخل من حلقتين الغرزة. انا بدخل من حلقتين الغرزة واسحب من ورا واسحب الخيط من ورا واشد بهذا الشكل. كمان مرة 3 لفات هلف على السنارة بهذا الشكل. هلقيت هطلع منهم كلهم إلا آخر حلقة. هلقيت هطلع منهم 2 بهذا الشكل. كمان مرة نعملها هسيب واحدة واروح على الثانية والثالثة، والثانية هعمل فيها غرزة عمود والثالثة هعمل فيها غرزة عمود بلفة. هي غرزة عمود بلفة، وهنا الثانية هنعمل فيها غرزة عمود بلفة. بعدين ألف الخيط على السنارة وأروح على الحلقة والغرزة اللي أنا سبتها وهدخل من الغرزة نفسها بهذا الشكل وأسحب الخيط من وراء وأرفعه بمقدار غرزة عمود مائلة. بعدين كمان مرة هدخل وأسحب. هيك صارت عندي لفتين، هلف وأسحب، صار عندي 3 لفات. هلقيت على السنارة 7 حلقات هطلع منهم ال7، هطلع من 6 بس، وال7 ما هطلع منها. هلف الخيط واطلع من حلقتين التنتين. هلقيت في 1 2 3 هطلع في الثانية واعمل غرزة عمود. كمان مرة هلف الخيط واروح على الغرزة اللي بعديها واعمل غرزة عمود. هلقيت هروح على الغرزة اللي انا سبتها، ومن الغرزة نفسها هروح ادخل واسحب الخيط من ورا وهسحب 3 مرات. 1 2 هلف الخيط على السنارة واسحب 3. عدد السحبات عدد الحلقات الموجودة 7. هطلع من 6 بس وهسيب اخر حلقة. هلف الخيط واسحب من الحلقتين التانيين. هلقيت كم غرزة بفضل عندي؟ غرزة واحدة 2. هدخل في الاولى والتانية واعمل فيهم غرزتين عمود بلفة. 1 والتانية هدخل فيها واعمل غرزة عمود بلفة. خلصنا الدور الثاني بهذا الشكل. هلقيت هرتفع بسلسلة واحدة واقلب شغلي وادخل في اول واحدة وفي كل غرزة واسحب واعمل غرزة حشو. هيكون الدور هذا الثالث عبارة عن غرز حشو. هدخل في غرزة واعمل غرزة حشو. هدخل في غرزة مش هسيب ولا غرزة واعمل غرزة حشو بهذا الشكل. كمل الدور وارجع. هيك خلصنا الدور بهذا الشكل. قبل ما الف الشغل الدور الرابع هعمل 3 سلاسل 1 2 3 والف الشغل وادخل في الغرزة اللي بعديها وادخل واعمل غرزة عمود بلفة. صار عندي غرزتين عمود بلفة. في هلقيت الغرزة الآن غرزة مختلفة. هشتغل برضو على 3 غرز. هسيب الأول والثاني وهدخل في الثالثة. يعني أنا هاي 1 هسيبها، الثانية هسيبها، الثالثة هدخل فيها وأعمل غرزة عمود بلفة. بعدين هعمل غرزة سلسلة واحدة. بعدين هلف الخيط واروح على الغرزة اللي قبل
اول واحدة وهروح على الغرزة اول واحدة، هسيب هاي الغرزة، هروح على اول واحدة اللي هي هان، وادخل من الغرزة واسحب الخيط من ورا. شايفين سحبت الخيط من ورا، وهسحب بهذا الشكل، وهعمل غرزة عمود بلفة. هلقيت قدامي 3 غرزات، 1 2 3. هسيب الاولى وهسيب الثانية وهدخل في الثالثة واعمل غرزة عمود بلفة. بعدين هعمل سلسلة واحدة بس، وهروح على اول غرزة، هاي اللي في الغرزة في النص هسيبها، وهروح في اول غرزة واسحب الخيط من ورا واسحب بهذا الشكل. بعدين هعمل غرزة عمود بلفة. كمان مرة هعد 1 2 3، هدخل في اول ثالث واحدة وهعمل غرزة عمود بلفة. بعدين هعمل سلسلة واحدة، بعدين هلف الخيط وادخل في الاول واحدة من ال3 واسحب الخيط من ورا وارفع واعمل غرزة عمود بلفة. هي 1 2 3. كمان مرة 1 2 3، هدخل في الغرزة واسحب واعمل غرزة عمود. بعدين هعمل سلسلة واحدة بس، بعدين هسيب الغرزة اللي في النص، هروح على اول واحدة واعمل فيها غرزة عمود، بس اسحب الخيط من ورا بهذا الشكل واعمل غرزة عمود. كمان مرة 1 2 3، هدخل في الثالثة واعمل غرزة عمود، بعدين سلسلة واحدة بس، بعدين هروح على اول واحدة من ال3 واسحب الخيط من ورا واعمل غرزة عمود. اخر حاجة في غرزتين، هدخل في الاولى والثانية واعمل غرزة عمود بلفة عاديات. وبكون عندي هذا الشكل وصلت له. هلقيت هرتفع بسلسلة واحدة بس والف شغلي وارجع رجوع. كل غرزة هدخل فيها واعمل غرزة حشو. في العمود هعمل غرزة حشو. هلقيت في هذا الغرزة اللي هي المائلة هعمل غرزة حشو. في السلسلة هدخل بهذا الشكل واعمل غرزة حشو، وفي العمود الثاني هعمل غرزة حشو. يعني كل مجموعة زي كده هدخل فيها واعمل 3 غرز حشو. هاي اول واحدة. في السلسلة هدخل واعمل غرزة حشو، في العمود الثاني هعمل غرزة حشو. كمان مرة هعمل غرزة حشو هنا، بعدين في السلسلة هعمل غرزة حشو، وفي العمود هعمل غرزة حشو. خلينا نخلص الدور وارجع تاني. هيك خلصنا الدور. هنلف شغلي بهذا الشكل. شايفين الغرزة حلوة كتير وجميلة. قبل ما الف هرتفع ب3 سلاسل، 1 2 3، وارجع تاني للدور الاول التاني اللي هنا واللي عملناه، وهنعمله مرة تانية. يعني 3 سلاسل هي عبارة عن غرزة العمود بلفة الاولى، هندخل على الغرزة الثانية ونعمل غرزة عمود، بعدين هنسيب الاولى وهنروح على الثانية ونعمل فيها غرزة عمود، واللي بعديها غرزة عمود، بعدين هلف الخيط على السنارة واروح على اول واحدة من ال3 واعمل غرزة البف المائلة. هاي هسحب، هاي 1، هسحب الخيط من تاني 2، هسحب الخيط من تالت 2، 3 مرات هسحب. هيكون زي ما قلنا على السنارة 7 حلقات، هطلع من 6 إلا غرزة واحدة بس، هطلع منهم 6 إلا غرزة واحدة بس، هسحب الخيط منهم 2، هلف الخيط واسحب منهم 2، هسيب واحدة واروح الثانية واعمل غرزة حشو عمود، واروح الثانية واعمل غرزة عمود، بعدين هلف الخيط واروح الغرزة اللي سبتها واسحب الخيط من ورا. هعمل السحبة هاي 3 سحبات، 1 2 وهذا الثالث، بعدين هطلع منهم كلهم إلا آخر حلقة.
بعدين هطلع حلف الخيط وأطلع منهم الثلاثة، وهكرر نفس الشغل. هفضل أكرر نفس الفكرة اللي هي أول إشي غرز حشو، الدور اللي بعديه غرزة البف المائلة، بعدين غرزة الإكس، بعدين غرز الحشو، بعدين غرز البف المائلة، بعدين غرز حشو، بعدين غرز الإكس، وهكذا. اللي حابة تكون غرز بس عبارة عن غرز الباف أو غرز الإكس زي ما تحب، بس هي التشكيلة مع بعض بهاي الطريقة. وإن شاء الله بنشوفكم في غرزة تانية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.